مرحبا، إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. أهلا وسهلا بكل مشترك جديد ضمن القناة، وشكرا على الدعم اللي تقدموا لي إياه وعلى التعليقات الحلوة اللي عم تكتبوا لي إياها. مثل ما وعدتكم قبل بمرة إني أنا رح نزلكم تجربتي بمكنسة دايسون في 15، واليوم إن شاء الله بعد شهر من الاستخدام حبيت نزلكم إياها. يعني الصراحة بتستاهل كل يورو نحط فيها عن جد، وكل وحدة عن جد اللي بتقدر تجيبها حتى لو كان اشتريها تقسيط لا تأثر، لأن عن جد بتجنن. هلأ هون عم بفتح الكرتونة. طبعا هذا مصور من قبل، يعني مو جديد، مصور من أول ما اشتريتها، بس حبيت يعني ارجع انزلها. هاي كل قطعة تكون هيك مغلفة لحال، يعني تغليف بجنن ما شاء الله. كل قطعة لتنظيف شي معين، وأحلى شي إنها بدون سلك. هون عم بعير اللغة، أي لغة بدي إياها. أنا اخترت اللغة الألمانية. تعايري اللغة، بعدين تكبسي الزر اللي بيشتغل هذا الزر، فخلص بتاخد اللغة نفسها انت كبستيها. هاي القطعة للأرض، فيها ضوء ليزر بيشوف القطع، الذرات الصغيرة تبعوت الغبرة والشغلات الصغيرة اللي احنا ما بنشوفها، فهي بتتعرف عليها وبتشفطها. لازم نشحنها قبل ما نستخدمها. أول مرة لازم نشحنها لل100. تشفط بنسبة 99.7%، يعني ما بتخلي ولا أي شي. هاي القطعة للسجاد. هون الكارثة صراحة. أنا سجادتي قبل بيوم كنت منظفيتها، يعني قبل بيوم شافطتها بالمكنسة العادية. الصدمة الكبرى صراحة إنه شفط مو طبيعي، يعني طلع وسخ كأنه صار لي 10 سنين مو منظفة السجادة. يعني حتى يعني بيطلع غبرة، يعني حتى المكنسة العادية ما بتطلعه. شفطها قوي قوي كتير كتير بشكل فظيع غير متوقع يعني. حتى الجسيمات الصغيرة مثل ذرات الغبار المجهرية هي بتشفطها. أنا هون لما كنست هاي السجادة انصدمت، على الأخير انصدمت. يعني كنستها قبل بليلة بالليل، انصدمت تاني يوم. هاي الإيكو يعني إنه شفط ما كتير قوي. المشكلة أنا ما عم شوف، ما بعرف كيف كان عم صور. الأوتو إنه وسط، يعني شفط يكون وسط. هاي الإيكو إنه شفط ما كتير قوي. الأوتو والبوست، البوست بيكون شفط كتير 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 قوي. أول مرة حطوها على البوست، صحيح إنه بتستهلك كتير بطارية، يعني إنه بتستهلك شحن كتير، فمو مشكلة، بس لأنها بتشفط بشكل فظيع. يعني أنا هون تركت المكنسة على جنب، بس من قطعة صغيرة شوفوا شو طلع. بس من القطعة هاي السجادة الصغيرة هيك طلع. أنا ضلتني صافنة. هي أول مرة أول مرة عم بستخدمها، يعني انصدمت. لساتني صافنة، يعني شو هالوسخ اللي طلع. يعني أنا امبارح بالليل كنست السجادة، كل شوي عم بطلع على المكنسة شو هاد. وهلأ هون راح كنس الكنباي. طبعا توسخت شوي الكنباي، راح كمل تكنيس. يعني على المكان ما بتعيدي أكتر من مرة مثل المكنسة العادية. يعني شوف بسرعة بتشفط، ما شاء الله شفطة كتير كتير قوي. يعني الوقت 60 دقيقة كافي لتكنسي البيت كلياته، لأنه ما بترجعي تعيدي على المكان. والشفط ما شاء الله، يعني أنا أول مرة شفطت السجادة صرت مثلا تاني يوم يعني اتشجع إني أرجع كنس مرة تانية. بس ما يعني ما كتير في وسخ، ما بيطلع وسخ، لأنه خلص هي شفطت أول مرة الوسخ القديم،
فتصير هي كل يوم تكنّس الوسخ اللي بينزل جديد، فلمّا تكنسل الوسخ اللي ينزل جديد ما راح يكون كتير متل أول مرّة. بس الصراحة يعني عن تجربة بتجنن، وأي وحدة عن جد لو تقدر تجيبها حتى لو بالتقسيط تجيبها، لإن بتجنن، بتجنن، بتجنن. يعني كل يورو فيها مو حرام. أنا هون معلقيتها بالمطبخ، هي إلها علاقة، وهدول بدي أجيب لهم كمان إلهم علاقة، هدول اللي تحت اللي بالأرض ما بدي إياهم يضلوا هيك بالأرض لأنه بسمق لهم المكان، رح أجيب لهم علاقة. هي هون إني أنا حاطة طول ما هي معلقة عم تشحن، يعني دايمًا فل عندي إياها. هون كمان تحت تعليقات للفراشي التانيين، هذا بيجي مع المكنسة، وهون بحطها خلاص عم تشحن، طول ما هو قلت لكم معلق عم تشحن، شايفين ما شاء الله عم تشحن. يعني بتستاهل قلت لكم كل يورو فيها. وهي هون عم كنس المطبخ، يعني كتير سهلة. هاي القطعة قلت لكم للأرض، يعني ما في أروع من هيك صراحة. والوحدة كمان لازم تستثمر بالأدوات الكهربائية اللي بتشتريها لبيتها، يعني كمان مشان صحتها، مشان الوقت. الصراحة أحسن ما كل وحدة تجيب شي مثلا رخيص كل فترة تشتري شي وتكبه، لا جيبي شي تقيل مرتب بضل عندك سنين، وتستثمري صحتك كمان، يعني صحتك أهم. وهلأ هون شوفوا كيف بسرعة بينزل الوسخ، عزكم الله بسرعة هيك ما شاء الله، يعني بس كبسة بسرعة بينزل، يعني لا بدك كيس ولا بدك شي. هون في صبية كمان طلبت مني ان اعمل لها وصفة لحب الشباب، هاي اقوى وصفة لحد الان، هي هاي لحب الشباب. هاي تنحط بس على الحبة، ما بتنحط على كل الوجه. هي معلقة قرفة مع معلقتين عسل. قرفة هي الدارسين، في دول تانية بسموها دارسين. معلقة عسل، معلقتين عسل مع معلقة قرفة. القرفة كتير معقمة للبشرة، كتير منيحة لحب الشباب. والعسل كمان بس ممنوع ينحط على كل الوجه لأن في بشرات تتحسس. إذا كان بشرتك مو حساسة عادي افرديها قناع على كل الوجه، أما إذا بشرتك حساسة لا تحطيها على كل الوجه، بس على الحبة بس، لأن في كتير بشرات بتتحسس. ولأن العسل بيحسس كتير بشرات، يعني البشرة الحساسة إذا حطتها كتير بتتحسس العسل. أول شي أنا حطيت معلقة عسل، بعدين بحط وحدة تانية بس لحتى المعلقة الأولى إني حركها مع العسل، مع القرفة قصدي. هي حطيت المعلقة التانية بحركهم حتى يصيروا مثل الشوكولاتة. شايفين كيف صارت؟ وبتنحط بالبراد لمدة شهر عادي، ما بيصير لها شي، بس بالبراد، ممنوع تنحط برا، بالبراد. تحطيها بس على الحبة، هيك تحطيها على الحبة لمدة 25 دقيقة. بعدين خلال 25 دقيقة آخر شي تفركيها هيك الحبة، طبعا بس شوي شوي، مو إنه هيك تضغطي عليها، لأ تفركيها شوي شوي. وإن شاء الله رح تستفادي عليها. بتمنى أي صبية تجربها تكتب لي إنها جربتها ورأيها فيها. مثل ما تعودتوا علي أنا ما بنزل وصفات أي شي، لازم تكون مجربة ومجربة عن سنين. هون رح أعملكم كيكة ال5 دقايق بالمربى، كتير كتير طيبة وكتير سهلة وأي حدا بيقدر يعملها.
أول شي حطيت كوب زبدة، وراح احط كوب سكر. فيك تحطي اكتر، بس اني انا لاني راح احط مربى بالنص، المربى راح يعطي حلاوة. وحطيت 3 بيضات و3 اكياس فانيلا. انا بحب احط على كل بيضة كيس فانيلا، وبحركهم كتير منيح بالخلاط لحتى يتجانس كلياتهم مع بعض، حتى يصيروا مثل الكريمة. هاي معلقة من عصير البردقان، معلقة. كتير طيبة هاي، رح تزبط مع الكل. أي وحدة حتى ما بتزبط معها أي كيكة، هاي الكيكة رح تزبط. اسمها كيكة ال5 دقايق، يعني كلها 5 دقايق تخلصيها. نضيف الحليب بالتدريج، نص كوب حليب نضيفه بالتدريج. وبنحرك. شفتوا كيف الزبدة ما فصلت؟ بالعادة إذا بتحطي الحليب على الزبدة والبيض الزبدة بتفصل، بس لأنه إحنا حطيناه بالتدريج ما فصلت الزبدة. لهيك مهم كتير إنك تحطيه بالتدريج. هلأ الطحين كمان، الطحين نحطه بالتدريج. 3 كوب طحين. هاي حطينا أول كوب، وبنحرك حتى يروح كل الطحين. نرجع نحط، هاي حطيت كمان نص كوب. بنحرك. أحسن شي تحطوا كل شي بالتدريج. يعني الخليط بيطلع كريمي بجنن، هيك ملس كتير حلو، والأهم من هيك كتير طيب. يعني أي وحدة بالبيت ومكوناته موجودة بكل بيت رح يزبط معاها. هاي آخر كمية صغيرة ضلت حطيتها، يعني حتى ما بتاخد وقت، بس لمدة الخبز 45 دقيقة بالفرن على الحرارة 175. شوفوا كيف ما شاء الله، كيف هيك قوامه مثل الكريمة، مالس كمان. هلأ بنجيب قالب الكيك، دهنيته زيت وطحين. بحط أول طبقة، بحط أول طبقة من الكيك وبفردها. بعدين بحط مربى، أي نوع مربى عندك موجود متوفر، بس أهم شي يكون المربى بالنص، ما بيكون على الأطراف مشان ما يحترق، عشان ما الكيك يحترق. يعني عرفتوا كيف؟ يعني يطلع شكله ولونه من برا ما حلو، لهيك لازم يكون بالنص. نحاول قدر الإمكان بنحركهم مزبوط. هلأ بنحط الطبقة الأخيرة تبعت الكيك. اللي بيحبه حلو كتير بزيد السكر. أنا هاي طلعت الكيكة حلاوتها معتدلة شوي، يعني لا حلوة كتير ولا مو حلوة أبدا، يعني كتير حلاوتها حلوة. بس اللي حابب بيحليها أكتر بيحط كمان نص كوب سكر، يعني بدل كوب سكر كوب ونص سكر. بدخلها على الفرن على حرارة قلت لكم 175 لمدة 45 دقيقة، قصدي 180 لمدة 45 دقيقة. هون طلع الكيك ما شاء الله، شوفوا ارتفاعه بجنن، ريحته بتشهي، طري وهش كتير من جوا ما شاء الله.
وهون ما شاء الله عم قطعها. شوفوا ما شاء الله من جوا كيف هشة بتجنن، طرية كتير كتير، ريحتها بتجنن. هي لأني عم بقطعها وأنا وهي حامية، فلما تكون باردة لسه أحسن كمان، فأنا هون قطعتها مشان صورها. مثل ما تعودنا بنهاية كل فيديو نقرأ أسماء. هالة من القاهرة، عبير الفقير من أمريكا، جوجو من حلب، مطبخ دعاء الشامية من ألمانيا، أم عبدو من بلجيكا. وإذا حابين اسمكن يطلع بالفيديو الجاي لازم تكتبوا لي من أي بلد عم تتابعوني واسمكن. ولهون خلص الفيديو، بتمنى إذا عجبكم الفيديو تضغطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس على الكل ليوصلكم كل جديد. شكرا.